السلام عليكم الخوت. اليوم بغيت نتكلم لكم بخصوص اورطوغلو، المشكل اللي وقع للسي محمد كرافس الملقب اورطوغلو. بزاف ديال الناس كيسولوني في الشارع: مبروكي، شني داروا معاه؟ شني داروا معاه؟ الاخوان، راه ما كاين والو. الجلسة راه عنده نهار 22 في هذا الشهر هذا ان شاء الله في المحكمة الابتدائية بمدينة فاس. اللي بغى يجي يحضر مع الوحدة النهار مرحبا به. حنا مشينا جلسنا مع المحامي وحاولنا نعرفوا شنو عنده، واش زعما السيد عنده شي مشكل كبير ولا شي حاجه. المهم القضية راه مزيانه، راه بشرنا بالخير، عنده ابتدائية ونتمناو خير ان شاء الله. ودابا راه محتاج غير الدعوات ديالكم، الله يجازيكم بالخير. دابا بزاف ديال الناس كيسولوني في الشارع. بعدا غادي ندوز عند صاحبي منصور، الصديق العزيز ديالي وديالو هو. بزاف ديال الناس كيسولوني في الشارع شنو داروا مع محمد، شنو داروا. ما نقدر نقول لك دابا حتى شي حاجة الجديده. الاخوان، نهار الاثنين وحنا نتمناو ان شاء الله غادي يطلبوا له سراح مؤقت، نتمنى يطلقوه ان شاء الله يا ربي. السي منصور يقول كلمة في حق السي محمد ونرجع معاك. الإخوان، كما يعلم الجميع، لا تفصلنا إلا ساعات قلائل بالحكم على السي محمد أرطغرل. نسأل الله عز وجل براءة السي محمد. بالنسبة لبعض الإخوان، أخويا المبروكي، مرحبا. كيواخذونا في التعاليق وكيقولوا علاش لا اللي ما توكلولوش محامي، بدل كتمشيو عند باه مثلا وتقولوا له با الحاج راه ما يكون غير خير وداك الشيء. الناس كتحكم من تلقائية نفسها. حنا راه موكلين له ثلاثة ديال المحامين، ثلاثة ديال المحامين، وبغينا نزيدوا الرابع والخامس، ولكن دوك الثلاثة قالوا حنا كافة. حنا في هذه الساعة هذه ما محتاجينش المحامي، محتاجين لدعوات خالصه، دعوات صادقه، دعوات مستجابة من الخالق سبحانه وتعالى باش يتفرج عليه، لان المحامي كيدافع ولكن القرار الاول والتالي ديال الله عز وجل. ونسالكم الدعاء جميعا. كيف ما قال الاخ منصور، حنا ما دايرينش غير محامي، كاينين ثلاثة ديال المحامين. ونهار الاثنين الاخوان، اخر ما غادي تسمعوا نهار الاثنين ان شاء الله، ونتمناو خير، نتمناو هو يخرج كاع ان شاء الله نهار الاثنين وهو يهضر معاكم. المهم حنا غادي نحاولوا نقنعوا المحاميين الا كان ممكن يخرجوا لنا اعلاميا باش تعرفوا كل شيء. ما قدرناش نقنعوهم باش يخرجوا، او لا القانون ما كيسمح لهمش، ولا هما ما نعرفت. المهم حنا طرحنا عليهم الفكره، قال لك حتى نشاوروا ونردوا عليكم. يقدروا ما يبغيوش يخرجوا اعلاميا. ما خرجوش، راني غادي ندير فيديو غادي نوضح كل شيء، واش السي محمد حكموا عليه ولا ما حكموش عليه، ولا يقدروا يطلبوا له تاجيل ولا ما يطلبوش تاجيل. هما غادي يطلبوا له بحاله سراح ان شاء الله، ونتمناو يخرج في حاله سراح وهو يدير هذا الفيديو هذا ويقول لكم هاني خرجت. هادشي اللي كنتمناو. دابا اللي محتاجين هو الدعوات ديالكم، دعيو معاه ان شاء الله. واللي بغى يجي يحضر الاخوان، راه مع الوحدة النهار في المحكمة مدينة فاس، اللي بغى يجي يحضر ويشوف مرحبا به. هاد الفيديو الا وصل لشي ميمه من الميمات تحسبوا ولدها ودعي واحد الدعوة نابعة من القلب لعلها تكون مستجابه. وكاينين بعض الخبايا اللي ما يمكنناش نعترفوا بهم دابا ولا ندليو بهم دابا الا من بعد الجلسة ان شاء الله. الاخوان، بلا ما تبقاو تحكموا احكام مسبقة، القلب اللي عندكم رحيم بحالو عندنا في صدورنا، حتى حنا رحماء وكنديروا كل ما في جهدنا باش خونا محمد يخرج براءه. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا ربي.